تقدر من خلال الفكرة اللي احنا عملناها النهاردة، وزي ما حضرتك شايف مخرجة 13 فولت، تقدر من خلالها تجرب اي مصدر 12 او 13 فولت من غير اي مشاكل. تجرب اي سماعة 12 فولت، تجرب عليها ريسيفر اتش دي، تجرب عليها اي مصدر بياخد 12 او 13 فولت. لا، والاحسن من ده كله كمان ان انت تقدر تشحن بيها بطارية 12 فولت. السلام عليكم. مين فينا ما عندوش دايرة زي دي كده مرمية في الخرد عنده ومش محتاجها؟ طب ازاي هنستفيد منها، وازاي كمان نطلع منها بجهاز خطير هتحتاجه في شغلك، هتحتاجه كمان باستمرار بشكل مستمر؟ بدل ما تروح تشتري جهاز غالي ومكلف، احنا هنعمل من الدايرة دي حاجة هتعجبك من الاخر. خليك متابع معايا الفيديو للنهاية، ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتعمل اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس لو الشروحات بتاعتي بتعجبك. خلينا نبص بصة هنا كده ونتكلم بجد شوية. عندك هنا دخول الكهرباء ال 220 فولت، وهنا دخول الكهرباء ال 12 فولت. اكيد انت عارف الكلام ده كويس، وعارف كمان ان المفتاح ده مرتبط بالمدخل ده، يعني ده مرتبط بمدخل ال 220 فولت، تمام، اللي هو التيار المتردد الفيشة العادية يعني. انما المكان ده او السوكت ده اللي هو ال 12 فولت الدي سي، هنا الاي سي وهنا الدي سي، ودول طبعا بيختلفوا عن بعض تماما. مش الفرق ان هو مثلا ده 12 فولت وان ده 220 فولت، لا، الفرق كمان ان ده تيار متردد وده تيار مستمر. لو انت متعرفش يعني ايه تيار متردد ويعني ايه تيار مستمر، هتلاقيني سيب لك لينك فيديو يعرفك يعني ايه تيار متردد ويعني ايه تيار مستمر. نيجي هنا، طبعا اسف جدا على المنظر ده، وكده كده احنا هنعدل الكلام ده كله، ننضفها لو فيها تراب ولا حاجه، تمام. ونجيب الافوميتر، تمام. هنوصل الكهرباء للدايره، بسم الله. طبعا الدايره الطبيعي جدا ان هنا في لمبه بيان، اول ما هندوس كده على الزرار اللمبه هتنور معانا، فبكده تعرف ان الدايره سليمه وشغاله معاك تمام. احنا دلوقتي معانا الافوميتر، وهنشوف وتابع معايا القرايه اللي هتظهر معانا على الافوميتر. طبيعي ان الجزء ده هو دخول الكهرباء ال 12 فولت، والجزء ده دخول الكهرباء ال 220 فولت. هنا قاسم لك الباور، شايف الرسمه دي في الدايره اهي كده، قاسم لك الباور، قاسم لك الجزء ده لوحده، والجزء ده الكهرباء الخارجه، يعني مثلا الكهرباء اللي هي ايه ال 12 فولت والحاجات اللي زي كده، اللي هي الكهرباء اللي هي ما بعد الشوبر بمعنى اصح. هنا الشوبر اهو، تمام، ده الشوبر مقسوم نصين، ما قبل الشوبر وده ما بعد الشوبر. الغرض من وجود الباور والغرض من وجود الجزء ده كله حاجه واحده بس، عارف ايه هي؟ ان هو يخرج لك في النهايه من هنا 12 فولت، لسبب لان الاي سيين اللي المفروض بيبقوا موجودين هنا، والدايره دي نفسها من الجزء ده، وكمان دايره التحكم اللي هي دي اللي هي بيبقى فيها الفلاشه والبلوتوث والكلام ده، كل ده بيتغذى على 12 فولت، تمام، 12 فولت. فهو لازم يخرج 12 فولت علشان يشغل الجزء ده. الجزء ده بياخد 12 فولت، سواء هتديهم له عن طريق باور بيحول التيار من تيار متردد الى تيار مستمر، وكمان من 220 فولت الى 12 فولت. في النهايه هنا في مكثف اللي هو ده، اللي هو ال 25 فولت على 1000 ميكرو، ده بيكون عليه، لازم يكون عليه 12 فولت او 13 فولت زي ما احنا هنشوف مع بعض دلوقتي. تمام يا جماعه، اهي 12 فولت او 13 فولت، كويس. دي الفولتيات اللي بتبقى موجوده. ده طبعا بيكون عليه ال 12 فولت، سواء كانت جايه من السوكت ده، تمام، لا، او جايه من ال 220 فولت. المهم هو في النهايه بياخد 12 فولت. تقريبا انت كده بدات تفهم انا عايز ايه. لو انت في الدقيقه دي فهمت انا عايز ايه، اخبط لايك للفيديو وانزل اكتب لي في التعليقات انا فهمت بسرعه. لو لسه ما فهمتش خليك معايا وهتفهم انا عايز اعمل ايه. بما اني عرفت ان الكهرباء موجوده هنا، ال 12 فولت موجوده هنا، معنى كده ان الباور ده كله والعناصر اللي بتبقى موجوده في الجزء دي كلها سليمه 100 وزي الفل، تمام. وال 12 فولت موجوده على المكثف، تمام. نفصل الكهرباء عن الدايره كده، احنا فصلنا الكهرباء عن الدايره كويس، مفيش اي مشاكل. وهنجيب سوكت زي ده، تمام، سوكت زي ايه، زي ده. وكل اللي احنا هنعمله ان احنا هنعمل نلحم الاطراف بتاعه السوكت ده هنا. طبعا في موجب وفي سالب، وطبعا السوكت نفسه الاحمر هو الموجب والاسود هو السالب. علشان اسهلها عليك اكتر
سالب المكثف وموجب المكثف. هنا موجب المكثف يبقى هلحمها في الطرف ده، تمام، والتانية على سالب المكثف اللي هو ده اهو. كده انا لحمتها على موجب وسالب المكثف. بكده انا استفدت بايه؟ استفدت ان انا دلوقتي خدت 12 فولت. خدت ايه؟ خدت 12 فولت هنا. نجربها تاني مع بعض ونشوف. كابل الراديو ده طبعا مش هنحتاجه، عشان ايه ما يوترناش. وهنجيب علبة صندوق زي ده كده. ده كان صندوق سماعة انا ما كنتش محتاجه برضو. هنزل الدايرة وهحاول اثبتها باي شكل انا عايزه. عندك كذا طريقة تثبتها بيها، تمام. انا حابب اثبتها بالشكل ده، ولنفترض ان انا ثبتها باي شكل من الاشكال، ربطت المسمارين، عملت اي حاجة، المهم انا ثبتها كويس عشان ما تتهزش معايا. هنوصل الكهرباء بسم الله كده، تمام. عندك برضو حاجة تانية علشان ما ننساش. لو انت مش عايز الجزء ده، الكتلة دي او دايرة التحكم نفسها، يعني سهل جدا انك تشيلها وتشتغل من غيرها، مش هيجرى حاجة يعني، تمام. لو انت محتاجها في سماعة تانية ولا حاجة، او لو كانت بايظة برضو مش شرط يعني. كده كده احنا خدنا ال 12 فولت من خارج الباور بتاع القطعة او بتاع الدايرة دي. لا المفاتيح دي هنحتاجها في حاجة، ولا اليو اس بي. خلي بالك الدايرة قابلة للتعديل، يعني لو حابب تعدل عليها تعمل عليها اي حاجة ما يجراش حاجة، مش هيحصل اي مشاكل خالص. يعني بكل بساطة بعد التعديل اللي احنا عملناه فيها، مخرجت ال 13 فولت اهي زي ما انت شايف، والدايرة قدامنا اهي ثبتناها. بعد ده كله تقدر من خلال الفكرة اللي احنا عملناها النهاردة، وزي ما حضرتك شايف مخرجة 13 فولت، تقدر من خلالها تجرب اي مصدر 12 او 13 فولت من غير اي مشاكل. تجرب اي سماعة 12 فولت، تجرب عليها ريسيفر اتش دي، تجرب عليها اي مصدر بياخد 12 او 13 فولت. لا والاحسن من ده كله كمان ان انت تقدر تشحن بيها بطارية 12 فولت. اي بطارية 12 فولت تقدر تشحنها من خلال الفكرة اللي احنا عملناها النهاردة. كل اللي انا عايزه منك انك تعمل اشتراك في القناة وتعمل لايك للفيديو لو الفيديو عجبك، واشوفكم في فكرة وفي فيديو جديد. وشكرا احلى متابعين في الدنيا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.